هم دول المصريين، هم دول الطيبين، هم دول المصريين، هم دول الطيبين. مصر بلدنا نعمر فيها، ايدي في ايدك وهنبنيها، شعب مصر حبيبنا يا غالي، يلا نبني وفي العلالي. مصر بلدنا وفيها حضارة، الاهرامات وهرم سقارة، فيها النيل رب العناتيل، فيها الطبيعة والاثارة. بايدينا هنعلي بلدنا، بايدينا هنعمر فيها، بعنينا فيها هنشوف ولادنا هما بيزرعوا ويبنوا فيها. احساس غريب والله لما بشوفها فوق، احساس غريب والله لازم تعيشوا يا زوق، احساس غريب والله لما بشوفها فوق، احساس غريب والله لازم تعيشوا يا زوق. لازم نحب بلدنا، لازم نحب رئيسنا، احساس جميل يا ولادنا، احساس جميل لامسنا، خدنا الخطوه الصح وعمرنا القناة، في نيته والفقر بح هنشوف الهنا. تحية لشعب مصر العظيم وجيش مصر العظيم ورئيس مصر العظيم والحاج كمال عثمان، وطبعا كل الناس القبائل العربية على رأسنا وسعيد مصر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عايز أقول كل القبائل العربية بنشكرهم ان هم ناس وطنيين، وطبعا بنحيي كل الناس اللي جات هنا في المؤتمر، والحاج جمال عثمان كمال عثمان بنشكره برضك ان هو يعني المؤتمر ده حب لمصر وتحيا مصر بامر الله، ورئيسنا المحترم اللي هو قلبه جامد، لان الحمد لله مصر بالامن والامان طول ما كل الشعب ايد واحده وجيش مصر مع الشعب والامن والامان. احنا بنحب بلدنا ونخاف عليها لان مصر كبيره، ورئيسها راجل محترم وراجل وطني وبيحب بلده، وكل الناس اللي موجوده بنقول لها احسن ناس نورتوا. ومعاكم الفنان حسن الهلالي، وبنقول حاجه كده وطنيه لمصر، بنقول ايه؟